ربنا لا تزغ قلوبنا
ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. ذلك الله ربي الله أكبر. اللهم ارزقنا حج بيتك الحرام وزيارة الحسين عليه الصلاة والسلام في الدنيا وشفاعته يوم القيامة وشهادة بين يدي القائم عليه الصلاة والسلام. ورب صل على محمد وآل محمد. الله أكبر. اللهم ثبت قلوبنا بولاية علي بن أبي طالب وأولاده المعصومين أمجد الله في الدنيا والآخرة بجاه محمد وآله الطاهرين. اللهم أكبر. اللهم اغفر للمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات. تعدي اللهم بيننا وبينهم بالخيرات إنك مجيب الدعوات إنك على كل شيء قدير. رب صل على محمد وآل محمد. الله أكبر. اللهم كن لوليك الحجة بن الحسن صلواتك عليه وعلى آله في هذه الصلاة وفي كل صلاة وليا وحافظا وقائدا وناصرا ودليلا ومعينا حتى
المؤمنين محمد حسين حفيظ الجعفری عباس وفلسطین والمؤمنین کے یا اعلیٰ کی درجہ عالی اللہ کی سلام توسط اعلیٰ المؤمنین پریشان حال ہیں ان کی پریشانی دور فرما المؤمنین مقروض ہیں ان کے گھر غیر سے عذاب فرما المؤمنین بیمار ہیں بالخصوص ایک بچی مخصوصہ بیمار ہے یا اعلیٰ کی ان کو شفائے کلی کرا اللهم اغفر للمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات اللهم اغفرهم اللهم احفظهم وعافهم وطهرهم من الطيبين الطاهرين المعصومين وصل على محمد وآل محمد زیارت امام حسین پڑھی جائے گی جب زیارت امام حسین پڑھیں گے تو سارے وقت اللهم صل على محمد وعلى محمد بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليك يا الله السلام عليك يا رسول الله السلام عليك يا حبيب الله السلام عليك يا رسول الله السلام عليك يا رحمة للعالمين السلام عليكم ورحمة الله وبركاته السلام عليك يا عبد الله السلام عليك يا رسول الله السلام عليكم ورحمة الله وبركاته زيارة الإمام حسين السلام عليك يا وارث آل وصفوة الله السلام عليك يا وارث نوح النبي الله السلام عليك يا وارث إبراهيم خليل الله السلام عليك يا وارث موسى قديم الله السلام عليك يا وارث عيسى روح الله السلام عليك يا وارث محمد حبيب الله السلام عليك يا وارث أمير المؤمنين ولي الله السلام عليك يا وارث فاطمة بنت رسول الله السلام عليك يا ابن محمد المصطفى السلام عليك يا ابن علي المرتضى السلام عليك يا ابن فاطمة الزهراء السلام عليك يا ابن خديجة الكبرى السلام عليك يا صالح الله وابن الصالح والبكر المعبود أشهد أنك قد أقمت الصلاة وأتيت الزكاة وأمرت بالمعروف ونهيت عن المنكر وأطعت الله ورسوله حتى أتاك اليقين فلعن الله أمة فتلقى ولعن الله أمة ظلمتها ولعن الله أمة سمعت بذلك فرضيت به يا مولاي يا عبد الله أشهد أنك كنت نورا في الأسواق الشامخات وأرحام المطهرات لم تنجس كالجاهلية بأنجاسها ولم تلبسك من ظلمات ثيابها وأشهد أنك من دعائم الدين وأركان المؤمنين وأشهد أنك الإمام البر التقي الغزي الزكي العادل المهدي وأشهد أن الغائبة من رشدك كلمة التقوى وأعلام الله والقربة الوسطى والحجة على أهله الدنيا
النفوس السلام عليك يا أيها المغفور يا القدوس السلام عليك يا سلطان العرب والعجم يا علي النفوس الرضا العزيز القدر والقضاء ورحمة الله وبركاته السلام عليك يا صاحب العصر والزمان العنوان من فتن الزمان من شر الشيطان السلام عليك يا خليفة الرحمن السلام عليك يا شريك القرآن السلام عليك يا قاضي الكفر والطغيان السلام عليك يا دافع الظلم والبطلان السلام عليك يا إمام الإنس والجان السلام عليك يا مظهر الإيمان عدل الله تعالى فرجك وصعد الله تعالى مخرجك وظهورك وموالي وشيعتك ومهمي ورحمة الله وبركاته بسم الله الرحمن الرحيم اللهم كن لوليك الحجة بن الحسن صلواتك عليه وعلى آبائه في هذه الساعة وفي كل ساعة وليا وحافظا وقائدا